ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ هنعمل النهارده السمك ده. سمك نوعه سمك روسي، جميل جدا، مليان لحم، مفيهوش شوك، مفيهوش اي حاجه. عملناه بالخلطه السحريه وبالخضار وفي الفرن. بسم الله ما شاء الله، جميل جدا جدا. هتندمي لو ما عملتوش بالطريقه دي. في تكات وتفاصيل، مفيهوش يعني حاجات تعقد، ده بسيط جدا. هنقول على المكونات موجودة في البيت. اهم حاجة تجيبي ده سمك اسمه السمك الروسي الاصلي. في سمك روسي مش اصلي وفي اصلي، ده الاصلي بيبقى غالي شوية، مش غالي، كيلو ب45 جنيه. كده كده السمك كله غالي. نوعه جميل جدا، مليون لحم، لحم ابيض ومغذي وجميل. وده بيبقى ايه، تحفة، طعمه جميل قوي. وعملناه اهو في الفرن، ما خدش مننا حاجه. شفت السمكه فتحتها اهو، النضافه اللي فيها كده. ونشوف المكونات بقى معانا. معايا كمون وكزبره ناعمه وفلفل وثوم وليمون، طبعا في ملح بس بعيده عني، وبصل وجزر وطماطم وخضار. بص شوف هنعمل ايه بقى. نعمل اول حاجه، هنعمل طبعا نجيب الهون ونعمل الدقه اللي احنا هنتبل بها الاكل ده كله. هنعمل ايه بقى؟ جبنا الملح اهو، حطيت معلقتين ملح عشان طبعا لسه هتبل السمك والخضار، معلقتين حلوين. وبعدين هنزل بالفلفل، عشان الليمونه كده، الليمونه مش بحطها في الاول، بحطها بعد ما اخلص الدقه خالص. انزل بالفلفل، قرن واحد بس فلفل، مقطعاه ايه حاجات صغيره، واهي 6 أو 7 فصوص توم كبار. وهنزل بالكمون والكزبره. وطبعا بقى بالايد الهون ايه، واعملها شويه. انا مش عايزه اعملها في الكب ولا كده، مش عايزاها تبقى ناعمه. عملتها اهو، سبتها في جنب. طبعا بصل مخرطاه مكعبات صغيره على قد ما تقدري صغيره، عشان السمك ما بياخدش ربع ساعه في الفرن حرفيا. جزر مبشور، وانزل بطماطم. دي جزرتين وده بصلتين كبار، ودي 3 طماطمات. طبعا عايزه تزودي حاجه عن حاجه عادي. ده عود كزبره وعود بقدونس، خرطت برضك حتت صغيره كده، بيدي نفس لخلطة السمك، تحفة الخضار ده اهو. اقلب بقى كويس كده. وطبعا بقى اعمل ايه، هنزل بالدقة. طبعا هعصر ليمون، ليمونة كاملة كده على الدقة، ما كنتش عصرتها في الاول، لا ده عملتها بايدي الهون وبعدين ايه اعصر الليمون. قلبتها اهو في الدقة، وانزل بالدقة كده. واقلب بقى كويس اهو يا حبايبي، عشان اطعم بقى كل حاجة ايه بالتتبيلة دي. مهم. شوفوا بقى خضار، طماطم وجزر وكل حاجة. وانزل بقى بمعلقتين زيت او 3 كده، عشان طبعا السمك انا مش عايزاه يلزق في الصينيه. معلقتين او 3 زيت في الصينيه. وبعدين هنحط نص الخلطه دي في الصينيه من تحت، نصها من تحت. هفرشها الاول قبل ما احط السمك فوقيها اهو. بصي يا حبايبي كده، واحده واحده معايا اهو. حط نصها كده تحت اهو. فرشت نص الخضار تحت، والسمكه اهي. هتقولي مش هتتبليها، هنشوف معانا مع بعض واحده واحده. اي فاضل معايا دقه، قلت استغلها اتبل ايه السمك على مني متبله دقه، بس دي ايه مش كتير، ربع معلقه او نص معلقه كده، اشرب ايه السمكه توميه بالفص الثوم بالكمون بالكزبره اهو، بس كده. طبعا كنت بحاول اجيب اللي في الايد الهون كلها، اللي في الهون كلها، عشان ايه طعم السمكه كده قبل ما احط فوقيها بقيه الخلطه.
اكله بيتي جميله جدا سهله، مخدتش مننا حاجه. وكمان انا حطيت زيت يا جماعه، انا حطيت زيت اللي ما خدش باله، لا انا حاطه زيت، حطيت 3 4 معالق زيت في التتبيله كمان. حطيت في التتبيله دي زيت. شوف انا حطيت، شوفت الميه اللي نزلت من الخلطه عملت فيها ايه. بطعم السمكه بيها كده طبعا اهو. بنزل ببقيه الخلطه، شفتم اهي. بسم الله ما شاء الله. شفتوا بقى، جميله جدا تستاهل بقكم. حطيتها في الفرن ولعتها من تحت ومن فوق، ما بحمرش الوش قوي عشان ما تنشفش وما بنشفهاش اهي. هي طبعا الخضار هينزل ميته وهيشرب من التتبيله كده. لو انت خايفه ممكن تزودي ربع كوبايه ميه صغيره، ربع كوبايه ممكن، او معلقتين 3، بحيث ان البوتاجاز يكون سخن يغلي مع مع الخضار ينزل ميته. وبألف هنا وشفا، ومع السلامه. ازاي